في أول جوازك عايزاك تنتبه إن علاقتك بزوجتك علاقة خاصة جدا، مش شبه حد من الناس اللي حواليك. أول مرة تتعامل بيها من النوع ده من العلاقات، حلو إنك أنت تعتبرها زي بنتك، زي صاحبك، زي مامتك. خد بالك، بس هي في الآخر مش مامتك، مش صاحبك، مش بنتك. هي زوجتك، فلازم تتصرف معاها صح. هي ممكن تكون زي مامتك في إن هي تديك الحنية وتدلعك، تهتم بأكلك بشربك، تراعيك في مرضك. مش مشكلة تبقى زي ماما في الحاجات دي، بس ما ينفعش تكون زي ماما في إنك ترمي عليها مسؤولية البيت، إنك تعتمد عليها، إنك تقول لها تصرفي انتي في أي موضوع، أو إنك انت تقعد تشتكي لها كل شوية فتظهر لها إنك انت قليل الحيلة. لا، هي عايزاك كبير في عينها، عايزاك يبقى عندك قدرة على التصرف وإيجاد حلول، مستنية منك إنك تكون دعم وسند. نفسيا هي عايزة تشوفك كبير، لأن هي في الآخر مش مامتك، هي زوجتك. ممكن تكون زي صاحبك، تشاركها مواقف حصلت في شغلك مع مديرك، تاخد رأيها في لبسك، تفضفض معاها في حاجات وأفكار شغلاك في الحياة الاجتماعية، في السياسة، أي حاجة قلقاك. بس هي مش زي صاحبك إنك تقول لها على حد أنت معجب بيه، أو تحكي لها عن علاقاتك السابقة، أو تحكي ليها عن شعورك تجاه واحدة، أو أسرارك وأنت شاب، أو تحكي لها عن زميلاتك في العمل، أو الأسرار اللي بينك وبين صحابك. لا، هي في الحتة دي مش صاحبك، هي في الحقيقة زوجتك. تحب انك انت تحترم مشاعرها وما تتكلمش عن حد، وما تعلقش على اي واحدة قدامها بطريقة ايجابية او سلبية. طيب هي زي بنتك في ايه؟ انك بتدلعها، بتلعب معاها، تجيب لها حاجة حلوة. هي بتحب انك تدعمها وتساعدها وتساندها في اي حاجة هي نفسها تعملها. تعلمها حاجات في الحياة هي مش عارفاها، ما مرستهاش قبل كده. في الحاجات دي هي زي بنتك، بس هي مش زي بنتك انك تربيها مثلا، انك تقعد تزعق لها، انك تلغي شخصيتها وتوجهها، او تقول لها لا ما تعمليش كده، او اعملي ده، ازاي تعملي كده. هي في الآخر مش بنتك، هي زوجتك. لازم تظهر لها انك انت بتقدرها، لان هي شخص كامل متكامل، بأخلاقها، بأسلوبها، بطريقتها، بأحلامها وطلباتها، بشخصيتها. هي مش متجوزاك عشان تلغي كل ده وتمشي وراك، لا. انت كيان وهي كيان، بتحاولوا تعملوا مع بعض كيان مشترك، أحلام مشتركة، أسلوب مشترك، تدعموا بعض عشان تكونوا أسرة ناجحة. انت بتحب ان هي تظهر ليك الاحترام والتقدير، فانت كمان لازم تظهر بسلوك يستحق هذا التقدير والاحترام. وافتكر دايما ان هي مش مامتك، مش بنتك، مش صاحبك، لا، دي زوجتك. العلاقة بينكم تتطلب منك انك انت تكون دايما كبير في عينها.